بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت الرحمن الرحيم. اللهم إني أعهد عليك في هذه الحياة الدنيا وأشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأشهد أن محمدًا عبدك ورسولك فلا تقلني إلى نفسي فإنك إن تقلني إلى نفسي تقربني إلى السماء وتباعدني من الخير وإني لا أتخذ إلا برحمتك فاجعل لي عهدا توفيه إلى يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت الرحمن الرحيم. اللهم إني أعهد عليك في هذه الحياة الدنيا وأشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأشهد أن محمدًا عبدك ورسولك فلا تقلني إلى نفسي فإنك إن تقلني إلى نفسي تقربني إلى السماء وتباعدني من الخير وإني لا أتخذ إلا برحمتك فاجعل لي عهدا توفيه إلى يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.
وأشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأشهد أن محمدا عبدك ورسولك فلا تقلني إلى نفسي فإنك إن تقلني إلى نفسي تقربني إلى السماء وتباعدني من الخير وإني لا أتخذ إلا برحمتك فاجعل لي عهدا توفيه إلى يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت الرحمن الرحيم اللهم إني أعهد عليك في هذه الحياة الدنيا وأشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأشهد أن محمدا عبدك ورسولك فلا تقلني إلى نفسي فإنك إن تقلني إلى نفسي تقربني إلى السماء وتباعدني من الخير وإني لا أتخذ إلا برحمتك فاجعل لي عهدا توفيه إلى يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين
وأشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأشهد أن محمدا عبدك ورسولك فلا تقلني إلى نفسي فإنك إن تقلني إلى نفسي تقربني إلى السماء وتباعدني من الخير وإني لا أتقن إلا برحمتك فاجعل لي عهدا توفيه إلى يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت الرحمن الرحيم اللهم إني أعهد عليك في هذه الحياة الدنيا وأشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأشهد أن محمدا عبدك ورسولك فلا تقلني إلى نفسي فإنك إن تقلني إلى نفسي تقربني إلى السماء وتباعدني من الخير وإني لا أتقن إلا برحمتك فاجعل لي عهدا توفيه إلى يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت الرحمن الرحيم اللهم إني أعهد عليك في هذه الحياة الدنيا وأشهد أن
تقربني إلى السوق وتباعدني من الخير وإني لا أتقن إلا برحمتك فاجعل لي عندك عهدا توفيه إلى يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت الرحمن الرحيم. اللهم إني أعهد عليك في هذه الحياة الدنيا وأشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأشهد أن محمدا عبدك ورسولك فلا تقلني إلى نفسي فإنك إن تقلني إلى نفسي تقربني إلى السوق وتباعدني من الخير وإني لا أتقن إلا برحمتك فاجعل لي عندك عهدا توفيه إلى يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. وصلى